السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم البنات، كي راكم الزينات، كي راكم العميرات، كي راكم حبيبات وداد؟ نقول لكم اهلا وسهلا ومرحبا، نورتوا داري اللي هي داركم، دار اختكم وداد الجيجلية، ووصفاتها هي وصفاتكم حبيبات قلبي. قبل ما نبداو الوصفات نتاعنا تاع نهار اليوم، ما نساوش نصليو على النبي عليه افضل الصلاة والدعاء عليهم الصلاة والسلام، والدعاء للوالدين، ربي يرحمهم ويوسع عليهم ويجعل مثواهم الجنة هم وجميع موتى المسلمين. قولوا امين. بسم الله على بركة الله. جبت لكم واحد الوصفة يا البنات ببيضه، كما عودتكم بيضة واحدة. راح نعمل معكم واحد البسكوي يا البنات، يعني واحد البسكوي يعني بمناسبة كما نقولوهاش حنا، ماشي مناسبه، خلصوا وليداتنا الامتحانات، مازالوا les primaires bien sûr، مازالت بنتي الصغيرة ربي يوفقها ان شاء الله، هي تانيك صغيرة، ديروا الامتحانات. المهم تاع اصحاب المتوسط والثانويات راهم خلصوا بالنجاح والتوفيق لوليداتنا، ربي ينجحهم ان شاء الله. وما تنساوش كي يفرحوكم فرحوني انا تانيك وبنجاحهم وشحال داو لكم، وان شاء الله يا ربي المراتب العليا ان شاء الله. بيضة راح نديرهم بسكوي البنات ما شاء الله، يعني ببيضه واحدة فقط يجي ولا اروع، في 5 دقائق ديروه خياتي. فرحوا وليداتكم وربي يفرحكم ويفرحي ويفرحنا اجمعين، قولوا امين. اسهل منه ما كانش يا البنات. هنا ناقص un doigt برك فقط نتاع السكر الرطب، هذا ما كان. كما راكم تشوفوا حبيبات قلبي، نخلطوا البيضة مع السكر الناعم جيدا هكذا. سهل البسكوي هذا يا البنات، يجي ولا اروع. راح هنايا نجيب la margarine، راح ندير هنا حوالي 2 ملاعق، 3 ملاعق نتاع المارغرين. هذه هي. تقيدوا بالوصفة رايحين تنجحوا فيه يعني تماما. الوصفة سهلة والمقادير في متناول كل وحدة، يعني ما همش يعني يكلفكم هذا البسكوي. انا على بالكم باللي راني معاكم مع الوصفات الاقتصادية والبنينة طبعا. وكاين بزاف اللي يقولوا لي نقصي الهضرة يا وداد، نقصي الهضرة يا وداد، قناتك ما شاء الله وانتيا تهضري بزاف. لازم خياتي، لازم نضحك معاكم، نهضر معاكم، نقصر معاكم، لازم والفت معاكم البنات، لازم. واش راح ندير؟ هذه هي، ما نقدرش دوكا، c'est pour ça. ولازم bien sûr نفهمكم في الوصفات باش تفهموا. la فانيليا، ونزيدوا البنات كاس دي عبرت به ناقص deux doigts نتاع الزيت كما راكم تشوفوا. هذا مكان. وتحبوا zeste نتاع الكارس ولا الكشور نتاع الكارس، كل وحده والاختيار تاعها، ما فيهش يعني حوايج بزاف. رشه من الملح، هذا ما كان يا خياتي، ما فيهش حتى شيء، يعني واحد البسكوي ولا اروع. هنا نخلط المقادير جيدا بال fouet هكذا باش من بعد نبدا نحط الفرينة. نفس الكاس يا خياتي نبدا نضيف الفرينة بالتدريج. هنا نستعمل اليد من الاحسن هكذا، نلم العجينة تاعي، نلم البسكوي تاعي. شوفوا كيفاه يجي واحد البسكوي يا خياتي، يجي ما شاء الله. و même temps واش نقول لكم، خفيف وهشيش، و même temps يصدق كمية لاباس بها. نزيدو الكاس الثاني حتى نلم العجينة تاعي تاع البسكوي. هذه هي خياتي، سهلة وبسيطة هكذا، وما يطلبش الوقت بزاف يا البنات، صدقوني كيما راكم تشوفوا اسهل منه ما كانش، ببيضه واحدة فقط بسكوي ولا اروع. تحبوا هنايا اللي تحب تضيف له noix de coco كيما تحب، تحب ما تضيفش ما تضيفش، كيما راه يجي هشيش وخفيف ما شاء الله. وهنايا كيما راكم تشوفوا راني هنا لميتها بالفرينه حوالي 4 كيسان نتاع الفرينة كيما راكم تشوفوها. البسكوي تاعي راهو واجد، هاوليكم هنا. هنا نبدا نشكل في البسكوي تاعي بالشكل هذا. ندورها كويرات بالشكل هذا، ومن بعد نديرها بالحجم هذا هكذا بالشكل هذا. ومن بعد نجيبو الموس هكذا، نشكل خطوط للبسكوي نتاعي هكذا بالشكل هذا. نفس العملية الثانية. normalement فهمتوني خياتي هكذا، اسهل منها ما كانش. نبدا هكذا بالموس بالشكل هذا. هاي لكم البنات، شوفوا الشكل نتاعو يجينا قد قد، يعني الحبة قد ختها، يعني اسهل من هذا البسكوي ما كانش. هكذا نفس خياتي باش ما نطولوش حتى نخلصهم كامل هكذا. ها الشكل نتاعهم يجي باهي شباب. والبسكوي نتاعنا راه واجد كيما راكم تشوفوا حبوبات قلبي. نحطو على 180 درجه، نشعلوا له من تحت ومن بعد نزيدو نشعلوا له من الفوق. وحبيباتي ومن بعد نتلاقاو نروحوا الوصفة نتاعنا المعجزة ما شاء الله. ما تنساوليش ال like وال partage، امانه حبوبات قلبي. هنا نشوفوا حبوبات قلبي est-ce que تحبوني ولا ما تحبونيش. الوصفة عفوا المعجزة، الا كم تحبوني صح بهذه الوصفة تانيك المعجزة يا البنات، رايحين نديروا لي ال like وال partage ونشوفكم شحال محبي وداد الججليه. وهنا يا حبوباتي نجيو للوصفه المعجزة ديالنا. كما قلت لكم حبوبات قلبي، عندكم قلم الرصاص جيبيه، عندك مبرات تانيك حبيبتي جيبيها، ورواحي نقول لك حلا واحد العفسة ديريها، يعني ما شاء الله. عندك انتينا وليداتك، اي واحد عنده الزوائد اللحميه في وجهك في اي بلاصة اختيتو، عندك ال briquet جيبيه تانيك ويجي. هاو تاني كيما راكم تشوفوا حبوبات قلبي، جيبي briquet مبره ورواحي حبيبه. هنا كما راكم تشوفوا البنات، شوفوا هنا عندكم هنا ما برياش قباله، تولهوا خياتي يا اخي. شوفوا هنا نحاول لازم نبري ال crayon تاعي جيدا كما راكم تشوفوا، نبريه لازم نبريه جيدا هكذا بالشكل. هذه المبره تاع الطفلة هذه يا البنات هاي شوية خاسرة، استناوني نروح نجيب وحده. هنا البنات ماهيش خاسرة الطفلة، ما بيش سودتها منا بحال ال crayon. المهم راهي جديدة. هيا جبت هذه spécial مليحة تاعي، هذه spécial تاعي تاع les crayons. هاي شوفوا ما شاء الله، شوف كيفاه يعني بريتها، بريتو لازمكم تبريوه بالشكل هذا. شوفوا البنات طريقه الاستعمال، عندك الزوائد كما قلت لكم اللحميه، عندكم في الوجه، عندكم في اي براسه، عندكم يعني واش نقول لكم، هذوك ثاني هذوك الزربوشات، اي حاجة. شوفوا الحب هذاك راهو يعني مديرونجي فيكم، ما لقيتولوش حل، رواحوا مع اختكم وداد ودعيوا لي دعوه الخير. شوفوا البنات، شوفوا لي يعني جيدا واش رايحين نديرو. تجيبي خطيتو ال briquet، شوفي اختي واش راح ديري. شوفي ال crayon هذاك، هذا قلم الرصاص هذا اللي ريحه يعني تسخنيه، ها هو سخنتيه. ما لازمش يعني شوفوا هنايا ما لازمش توشيو هذا ال crayon هذه الجهة، غير هذا قعدي هكذا سخنيه هكذا. شوفي كما قلت لكم jamais يعني توشيو اللي من تحت ال crayon. هانا سخناه، ها شوفوا حبيباتي جيدا، هاو سخن، شوفوا ليه راهو سخن، هاو ليكم. شوفوا واش راح ندير. هاني عندي مثلا الزوائد هذيك، واش راح ندير؟ حركة دائريه. شوفوا ما تخلعوش، ماهوش يعني يسخن يحرقكم بزاف. هكذا بالشكل هذا ديريه حركة دائريه هكذا في هذيك الزوائد، حركة دائريه، وقعدي لعبي بها بالشكل هذا، قعدي لعبي بها وشوفيها كيفاه ريحه، يعني من اول استعمال ريحه تنحالك الزوائد هذوما. نعاود لكم اللي ما فهمتش، هذا ما لازمناش ندوشيوه، نسخنو غير هذا ال crayon، نبريوه جيدا، نسخنوه هكذا بال briquet بالشكل هذا، ها شوفوا، ولا بالطابونه ولا بالكوشه، سخنيه جيدا هكذا هكذا. وقعدي شوفي حبيبه، روحي الزوائد ديالك اللي عندك وقعدي هكذا، ماهوش سخون يعني ما تخافيش. هذيك الزوائد قعدي ديري حركة دائريه، معليش حملي شوية وديري حركة دائريه، حملي. اللي حابة يعني تلحاوك الزوائد لازم تحملي غير مع الاول، هذا ما كان، ومن بعد تولي normal. ومن بعد قعدي هكذا، زيدي ديري لها حركة دائريه منا، وزيد هذيك الزوائد زيدي ديري حركة دائريه منا، ومن بعد ولي ديري لها هكا وشوفيها كيفاه تتلحى. ها ومن بعد توليد هي وحدها تولي تتلحى، تقعد هكذا يعني تطط كما يقولوها شحنه بالدجاجه. معليش ما قيدلهاش شحال كيش نهضر هاي البنات. المهم ديك الساعة تلقاوها تلحات، صدقوني من اول استعمال. جربيها اختي توتوكا ودعي لي دعوه الخير وردي عليا في les commentaires، انا نستنى فيك ياك اختيتو. وهاو ليكم البنات البسكوي نتاعنا الزينات راه وجد، الشكل والمذاق. واش نقول لكم يا البنات، واش نقول لكم يا الزينات، واش نقول لكم يا الفحلات، ويقطع لكم ما شاء الله ببيضه واحدة. واش نقول لكم والبنه ما نقول لكمش، واحد البنه رائعة. شوفوا يقعد في القوام نتاعو، ما يروح ما يجي ما يطبس ما حتى شي. هادو ما درتهم دوائر خياتي كما راكم تشوفوا، تحبوا تحمروهم من الفوق، انا خليتهم هكذا البنات، وانتم كيما تحبوا تزيدوا ديروهم اللون الذهبي تحمروهم. انا المهم درت لكم الطريقة، شوفوا تحمروهم من تحت تحمروهم من فوق كيما تحبوا يا الزينات. هاوليكم ها محمرين للقلب، لاحلى عسولات قلبي، لاحلى مشتركاتي. ما بخلتش على خياتي بكل حاجة، نتوما ما تبخلونيش. وصلوا الفيديو هذا يعني نسبة مشاهدة، خسارة فيا، خسارة في اختكم وداد. بارطاجيو الفيديو، بارطاجيو الوصفات، امانة عليكم، نحبكم بزاف بزاف. واحد يعني البسكوية البنات جا ما شاء الله، جربوه دوك البنات لوليداتكم، يعني راهم خلصوا الاختبارات وردوا عليا في les commentaires كيفاه جاكم، يجي بنين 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 يا البنات، بلا طابع بلا حتى شيء كما راكم تشوفوا، ببيضة واحدة فقط.